مولاي عبد الله بالرباط، وتطويره في أفق تجهيزه لاحتضان مباريات كأس العالم للأندية المقررة في الفترة ما بين الأول من فبراير المقبل إلى غاية 11 منه في الرباط وطنجة. وقالت بعض المنابر الإعلامية أن الشركة المكلفة بإصلاحات المجمع الرياضي بالرباط بدأت في الاشتغال مباشرة بعد نهاية مباراة الكلاسيكو التي جمعت الجيش الملكي والوداد الرياضي الأسبوع الماضي. عمليات الإصلاحات ستخص غرف الملابس التي هدمت بالكامل في أفق تشييد غرف ملابس جديدة بناء على مواصفات ومعايير حديثة تستجيب لمعايير الاتحاد الدولي فيفا في تنظيم المنافسات من مستوى عال، إذ ارتأت الشركة البدء بغرف الملابس حتى تكون جاهزة